شوف شوف شوف، معايا، شوف معايا، شوف معايا، شوف معايا. شوف شوف واش صار البارح. لقجع شرى الحكم، شرى الحكم يا ناس. هذه راهي مهزله، مهزله، راكم تشوفوا بعيونكم. لا لا لا، ما تخليش، هذه مؤامره، مؤامرة ضد الجزائر، لا هي من عند مروك. فهمت؟ انا في الجزائر، عرفتي، في الجزائر كتسمع عندهم في كل درب، في كل زنقه كتسمع القجع، القجع، القجع. ها هما كيفاش كيتخيلوا القجع الاخوان، اقسم بالله، القجع كيفاش كيتخيلوه في ال terrain. احنا في ال terrain كيفاش كيتخيلوه. شوف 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 معايا، شوف. لقجع لقجع لقجع. كيتخيلوا القجع هو اللي كيدخل اليوم. May even get tired of winning. كيحبوا به. And you'll say, "Please, please." كيتخيلوا القجع هو اللي كيدخل يماركي. Can't take it anymore. تخيلوا معايا. Mr. President, it's too والله لا. much. And I'll say, "No, فهمت it انا isn't." اصاحبي، هو انتم جيران اصاحبي، كنا كنحبوكم كنبغوكم اصاحبي. فهمت انا علاش انتم صاحبي، علاش حنا ما كتبغوناش اصاحبي؟ وشي واخا هكاك والله حتى مفوجين علينا، وحق الله، والله حتى مفوجين علينا. شي حاجة شنو هو، كنضحكوا فيما ندخل نضحك. انا نسيت هموم ولينا كنضحكوا. والله الا فاجيتو علينا ودات الزيرو، اقسم بالله، وحنا خاوه الحمد لله. بغيتو ولا كرهتي، الدين ديالنا كيفرض علينا هادشي، ولكن نتوما ما فهمتش انا علاش ما ما مرقتيش. ولكن سبحان الله عندكم نفس العقل، نفس القجع القجع القجع.